البني ادم لما بيحب حاجه وبيبقى عايز يعمل الحاجه دي بيبدا يخلق لنفسه عالم خاص بيه يوجه كل طاقته وتركيزه للحاجه دي. يعني لما بنيجي نسال مثلا لعيبه الكوره ولاعيبه المنتخب وهم عاملين معسكر عشان بطوله مهمه جدا، يقول لك انا بعزل نفسي عن العالم الخارجي ليه؟ عشان يبقى تركيزي بنسبه 100% في الحلم اللي انا بحلمه. فالبني ادم عشان يبقى عنده لا مبالاه لازم يكون عندك مبالاه في حلمك، في الحاجة اللي انت عايزها، في الحاجة اللي انت بتضيع وقتك ومجهودك عشانها. حبك للحاجة دي هو اللي هيخليك تعمل بارير او جدار ما بينك وما بين الحاجات التانية. ولازم يكون عندك اقتناع داخلي ان مصدر الطاقة الاساسي اللي هتاخده من قلبك وايمانك، لان انت لازم يكون عندك ايمان باللي انت بتعمله. ضعف الايمان ده هو اللي بيخليك تسمع رايكم ايه فيا، انا عملت صح ولا غلط، هما بيقولوا ايه، المفروض اعمل ايه. لا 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 لا، انت طالع رحله ومجهز الذات بتاع الرحله بتاعتك. ايمانك هو اللي بيخليك تبقى مركز على الحاجه اللي انت عايزها، هو اللي بيخليك عارف انت بتعمل ايه وهتعمل ايه وهتوصل لايه. واول ما يجي لك اختبار في حياتك وتبدا تركز هم بيقولوا ايه، لا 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 لا، بص على الهدف البعيد اللي انت هتوصله. انت قربت، انت قربت للحاجه دي.